انت تدري 180 دقيقة تفصل المنتخب العراقي عن حلم 40 مليون عراقي. 90 دقيقة من مباراة اندونيسيا و90 دقيقة من مباراة السعودية. هالمباراتين راح تحسم حلم 40 مليون طال انتظاره من عام 86 الى هذا اليوم، وهاي اقرب فرصة للمنتخب العراقي حتى يتأهل لكاس العالم 2026. ما راح تتكرر هيج فرصة وهيج مناسبة وهيج سهولة. يعني اندونيسيا فريق مو صغار بيه، ولكن سهل للمنتخب العراقي. حتى المنتخب السعودي راح يكون سهل، رغم الانتقادات ورغم التصريحات اللي سمعناها يحاولون يستنقصون من المنتخب العراقي، بس المنتخب العراقي يقدر لها. كل التوفيق للمنتخب العراقي في مباراة اندونيسيا اليوم، وان شاء الله يفوزون بفرق هدفين او اكثر حتى تفيدهم بفارق الاهداف وبترتيب المجموعة بالملحق الاسيوي. اللي نتمناه من اللواعيب يكون عندهم تركيز لهاي المباراة المصيريه ويلعبون بغيره لمره واحدة بس، لمره واحدة بس حسسونا عندنا منتخب يلعب من اجل.